راني نستنى في واحد واسمه هشام l'essentiel، بصح انا رايح نقنعو بلي l'entretien تاعو لازم يديرو مع المقنين ويقدم نفسه ويقدم كل المعلومات اللي خاصة به مع المقنين. زعما يعني يقبل؟ انا نظن يقبل. تبعوني. سلام. Ça va؟ تفضل. هذاك ال CV. CV، نعم. نعطيني نشوف. imprimé تو اليوم تاع الزربو قدام شوية. نيكليتي، واش راك؟ ça va لاباس. ça va لاباس بخير. في نعمة الحمد لله. alors جيت تحوس على un poste de travail. واش ما عندك passion à part؟ dessin، dessiner. Dessiner. Alors vous êtes un artiste. اه، dessiner، ندير conception. Une surprise. انا او جا زهرو. او جا. très bien. هذا واسمو زهرو. هذا هو زهر. على خير زهرو. أيوة. عرفتو؟ هذا واسمو زهرو. حاجة اللي لازمك تعرفها باللي يفهم واش نهضرو، هذه ما تعرفهاش. على بالي شيء. هذا يفهم واش نهضرو. الله يبارك. وهذا دوك نخليه يدير معاك هو l'entretien و normal، من بعد هو يدير des mouvements وانايا ن déchiffrer les mouvements تاوعو ونكتبهم ونقول لك واش راه يقول. شفت الهضرة اللي هضرتها لي واش تخدم كامل؟ عاودها له. ماشي chaque fois كي تهضر قول زهرو، طيب شكون ما تسميهش ما يفهمش. allez، من الاول présenter روحك، قصر معاك كيما كنت تقصر معايا باش هو يدير ال mouvement وانايا نكتب باش ن déchiffrer. le nom prénom لوغليتي هشام. لازم تسميه زهرو parce que هو اسمه زهرو، كون ما يسمعش اسمه ما يقدرش يفهمك. زهرو اسم واللقب لوغليتي هشام. خدمت في ال showroom تاع meubles de cuisine. عندي expérience في les conceptions، designer، concepteur. voilà هذه هي. voilà. زهرو راهو يشوف فيك ماشي يشوف فيا كاع. شفت هذه دوك ن déchiffrer ها لك. عطاك دودو. حوس يخرج واقيلا حوس. non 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 non، هذه كاملة راني نفهم فيها انا واش راه يقول. دوك نقول لك شي راه يحكي. قصرت انا معاه، قصر معاه، قصر في قصر. سميه زهرو ودير له بيديك هكذا باش يشوف. زهرو يا زهرو يا زهرو. زهرو واش بيك؟ parce que la décision finale هو اللي يديرها. هو يعطيك la décision. bien sûr. باش نقول لك l'entretien راه bien ولا ماشي bien. تهاني قصر مع خليه بسملو parce que باش ما يخافش. واش ي répondre او ساكت؟ si si، هاو يدير في هاد les mouvements، c'est des réponses. كش ما عندك تغني؟ عندك الغنى تبع الغنى شعبي؟ لا لا شعبي شوية من ذاك عمر الزاهي. voilà شي حاجة هكذا دندنها له، دندنها له زعما هكذا. يا الزين. بحر الطوفان هذا. يا بحر الغامق. يا بحر الطوفان الباجية. تاع الباجية. اي ربي يرحم. زهرو واش درنا مع السيد؟ مع السي هشام لوغليتي هشام واش نديرو معاه؟ يا زهرو هو يعطينا. لا زهرك راه مع زهرو. انت موالف دير les entretiens ولا jamais؟ موالف؟ درت deux entretiens. فيهم المقنين ولا ما كانش؟ perroquet ما كانش؟ لا لا. واش يجيبو؟ entretien simple هكذا وحده بلا ما كانش واحد حتى حاجة، هكذا يهضر معاك question réponse. علاه؟ c'est pas normal هادي. يديروا l'entretien ما كانش مقنين، ما كان perroquet، ما كان ايوا علاه؟ نعرف. ال caméra cachée هادي ولا واش؟ caméra cachée normalement هادي caméra cachée. ما كاش منها. وانت في رايك واش هي؟ ما على بالي. كاينه. شوف هنا، اضحك لهذه، اضحك لهذه. ما كاش منها. ما تزيد ليش يا هشام؟ مرحبا بك. وبيك الله يعافيك. Ça va؟ Ça va الحمد لله. لاباس؟ لاباس طيب. صح، قلنا للكاميرا شكون هشام. هشام لوغليتي، نحوس على emploi comme commercial ولا vendeur ولا عندي niveau technique bancaire، voilà هادي. وانا ان شاء الله نهنيك ونقول لك باللي emploipartenaire.com، c'est grâce على هذا le site انت يا هشام وغيرك من les candidats رايح تستفاد من متابعه خاصة للبحث عن العمل. انتم ثاني تبعوا les candidats piégés تاعنا والشركات، روحوا طلعوا على le site تاع emploipartenaire.com. وماذا بكم، راه يقول لكم العمري كعوان يرحم بابكم وظفوا لنا هذا الشباب اللي يستحق فعلا منصب تاع عمل. لما تتلقى مكالمة هاتفية من مستشار التوظيف، اسمع مليح الأسئلة، الإجابة تكون بطريقة هادئة وواضحة. إذا حسيت نفسك غير مرتاح، تقدر تطلب مكالمة هاتفية في وقت آخر.